عباس. هذا هو الحب. الحياة مليئة بالتجارب والمغامرات المجنونة، فلازم الواحد يخوضها حتى يتعلم من وراها أشياء كثيرة. فقررت أنا وأصحابي إننا نعمل مغامرة جديدة وممتعة. فبعد ما رتبنا وضبطنا أغراضنا فتحت الجي بي اس عشان نشوف إيش المناطق الرهيبة اللي ممكن نروح لها ونستكشفها. فحددنا طريقنا وانطلقنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وفلوق جديد ومغامرة جديدة. رايحين لحقل شمال السعودية مع أحمد. شايفين كيف؟ والله رايحين الشغل حماس. وعمر. هلا والله. بن هارون نايم. بن هارون نايم في السيارة. جايين ينبع بن فيلا، هو نايم ما شاء الله في السيارة ومشخر. ياهو ايش هذا؟ جايين نتمشى ولا ننام؟ ها؟ اسمع شوف. قوم يلا. قوم. أول ما توصل منطقة وفي الصباح ومرة جيعان لازم تاكل شيء مظبوط. بن هارون ما زال نائما. وصلنا الوجه الحمد لله بالسلامة. صراحة منطقة رايقة وهادئة والبحر مرة نظيف. بناخذ كذا لفة خفيفة على المنطقة ونزور المنطقة التاريخية لمنطقة الوجه. انفجع الادمي. هذه المنطقة التاريخية حقتهم، بيوت مكسرة قديمة شكلها لها أكثر من 100 سنة. بس ان شاء الله ما في ولا شيء. بسم الله. نحاول نعدي، ترى الخشب مرة خفيف. لا حد يطلع. وهذا حمامة حق ايام زمان، حجرين وعاد تسقط جوا هنا. وهذا بيت ثاني، هذا شكله المطبخ. هذا بيت شكله واحد بطران مرتب كذا وبويا وحركات اصفر اخضر. بيته مره مكانه استراتيجي، مطل على البحر ومسوي بلكونه وحركات. وهذا شكله عشان التيس. والله المكان رهيب صراحة. اللي يحبوا التصوير القديم والشغلات دي انصحهم بالمكان ده. عبد الله شوف المكان ذا بيت الخباز. هو ما ادري بيت او دكان، بس ما شاء الله مسوين فرن
شوف الفرن كيف. بعض هذه البيوت مسكونة إلى الآن، العمال والصيادين إلى الآن ساكنين في هذه البيوت القديمة، ويقولوا بعض البيوت فيها تقريبا من قبل 250 سنة. صراحة بيوت قديمة وأثرية. واخترنا مكان للتخييم كذا وتظبيط وحركات للشباب، نجهز المكان ونظبط الغداء بعد شوي. انت كمان عمر ابوي ارمي كذا. ايوه جو كلام، وخذنا غفوة كذا مرة رهيبة. الحين كذا عشوة كذا خفيفة ونكمل نوم. سكوينز يا عيال. واخيرا فزنا انا وعلاء وهزمناهم. على المهزومين. شر هزيمة. وبس. يلا نشوفكم على خير.